اللعبة ديال اليوم الشباب spécial ميسي. اليوم غادي تعرفوا شي معلومات. مشاش غنعرفوا بزاف. كاملين معلومات جداد عليه. في 87. 87. 87. 87، 1987. سير على الله. سير سير. اليوم غنعرفوا سير. شي حوايج على ميسي جداد الشباب. سير، اختاروا اقصر حاجه. أقصر. أنا داكشي اللي متر بغيت. وسبعين. انا قلت متر وسبعين. لا لا، متر و70. متر وسبعين. لا عارف. متر فيه. 72. لا لا، عارف فيه متر و70. متر وسبعين. سير على الله. متاكد. شنو غادي نخرجوا بهاد ال quiz صحيح 100%. 30 اول. اول رقم لعب به ميسي 30، باقي عاقل. دابا راه هاد الفيديو راه نقدروا نديروا شي فيديو في في الزنقه. الزنقه. حفظوا الدروس. ديما كنقول انا في الزنقه، يقول لكم الدروس كاين في فيسبوك. لا شي. اول مرة لعب ماتش 2004. professionnel مع البارسا. 2004، 2004. هذيك. 2004. شو الدري ريالي وعارف على ميسي مزيان. خي ديالي، شوف راه شوف، راه الا كنتي ريالي وما بلاش انا نجاوبك على هذه. قال لك شنو سميت ميسي؟ انا شنو هي؟ ليونيل طاطات ميسي. اندريس. ويلي، ماشي ماتياس؟ متاكد اندريس. هذه ما كنتش عارف. اش أنا ما؟ جديدة كاين. تحمق. شحال من Champions League ربح ميسي؟ اربعه. أربعة. اربعه. لحد الان الامور غادا مزيان، هادشي لحد الان بديت. أمور تحت غير السيطرة. المهم كون ما كنتيش انت هذيك السمية كاع ما كنتش غادي نعرف. لا لا، كنت عارف انا الصراحه، فايت قريتها. واش ميسي déjà ماركا على الانتر؟ ما عرفتش اخي ديالي. لا، أي ما عمرو كون ماركا. ويلي. ما عمرو ماركا. إيه. والله تي صدمتيني. شكون اللي طول، ميسي ولا مارادونا؟ ميسي قلت، مارادونا قصير شوية. ميسي. ياك ميسي؟ ميسي اللي طوال. ميسي. معلم. مارادونا متر 65. آه. يلا جبد لي هذا، شنو السمية الثانية ديالو؟ مانسيني، كوسيتيني، يمكن. بيتروسيني. الثانيه كوكوتشيتيني ولا ما عرفتش داكشي. شو ميسي؟ يمكن. عنده ميسي. يمكن. معلم ناري، انت خطير انت. Cup has Messi played in؟ شحال؟ أربعة ولا خمسة؟ خمسة. خمسة، خمسة، خمسة. حسب بدا في 2006 هو خمسة. المونديال ديالو. الخامس هو اللي ربح فيه. اه معلم، برافو اخي. Has Messi Déjà ماركا على bien sûr. تشيلسي. Déjà ماركا على تشيلسي. ما كيما كان- كيسحابك اخي تما الريالي صافي راه ما غادي نكره ميسي. بلاتي حتى الاخر ديال الفيديو نسوق واحد السؤال. اول Ballon d'Or 2010. 2010. 2009، 2009. 2000، 2009، 2009. هازو. معلم. معلم. معلم معلم. ميسي seconde nationalité، اي عنده جنسية ثانية. اسبانيولي. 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 باين، حيت الدوريات كيكون واقيلا ما خصكش تشوف واحد العدد ديال اللعابه الاجنبية كيجنسوا الاخرين. زيد، ميسي اول مونديال لعبو 2006 ديال المانيا. حيت 2002 ديك الساعة باقي صغير، 2010 راه كان ديك الساعة صافي راه مشهور ميسي. وكان لعب حتى قبل je pense هذا ديال 2006. اللوغو ديالو هو هذا تحت. هذاك اللي بغيت تهضر ديال باش نلعب مع المنتخب. هو الدي. الاولمبياد. الاولمبي، معلم 2005 يمكن. 2004 مع 2005، معلم ميسي. دي. دي، صافي ساهل اخي، صوفو خبارك. دابا شوف، قبل ما نسالي الفيديو عندي لك واحد السؤال، ما عمري سولتك واش انت عزيز عليك ميسي ولا لا، زعما قلت هذا ريالي نشوف واش كتبغي ميسي ولا لا، زعما بكل صراحه. الصراحه. الصراحه، دابا انت ريال بغيت نعرف الحقيقه. لا، ميسي، شوف، ميسي لعاب كنحتارمو وعزيز عليا، زعما واخا ريا، شوف انا ما عنديش الدراري. انت باش كتعجبني المشرف المتعصب. لا، ما عنديش انا مع ديك العقلية صافي ميسي لعب مع البارسا غادي نكرهو، لا، فهمتي؟ هذا joueur، هذا خاصك تحترمه، خاص تكون واخا تكون انت ما عرفت شنو كتشجع. هذا grand، هذا راه ماشي grand joueur، هذا راه légende اصاحبي، راه بحال بيلي، مارادونا، بيكنباور، فهمتي؟ دوك اساطير ديال voilà، دوك الاساطير. Donc bien sûr اصاحبي، bien sûr عزيز عليا ميسي، انيستا، كزافي، بوسكيتس، فهمتي؟ كاين اللعابه اللي شوف واخا تكون ريالي ما يمكنلكش تقول زعما تسبهم ولا شي حاجه. بحال كريستيانو رونالدو حتى هو زعما حشومه برصاوي كيفهم مزيان في الكره غادي يسب داك اللاعب. حيت شوف صح، كاين واحد اللعابه اللي Voilà اخي، حنا كنبغيو اللعبة ما كنبغيوش الفراغ. عجبني الجو ديالك. يلا. سير وحفظوها الشباب، نقدروا نديروا هذه في الزنقه. يلا نتلاقاو في الفيديو الجاي. تهلا.